هو انت جايبان هنا تاني ليه؟ ما احنا جينا ودورنا وما لقيناش حاجه. القطيع يا موكوس القطيع. شايف الروس اللي متعلقه دي؟ هي دي القطيع. مين مها؟ مها ده نوع من الغزلان، معروف ان عيونه جميله. صح، برافو. هو قال لك بقى امشي عكس القطيع هتلاقي المها. اهي هي دي المها. صح، تشدك بنظره عينيها تشدها، بس ما شدتنيش يعني. موكوس مش ناقصه غباء وجهل كفايه اللي انا فيه. تشدها يعني تشدها. شدتنيش. شدها. مفيش حاجه تحتها. يعني ايه الفصل راح فين؟ شكل السلطان فزلوك ده هوت يعني بيحب يتفزلك كتير وبيحب يهول برضه، يقولك امشي ورا القطيع ومفيش قطيع ولا حاجه، هما ثلاثه بس. لا فزلوك على نفسه. اصبر بس شويه ومحتاج شويه تفكير. ما تقولي حاجة. طب قولي حاجة انت يا مها. تشدك بنظرة عينها فشدها. استني استني. تشدك بنظرة عينها تشدها. يمكن قصده أشد عينها. انت راجل غريب قوي. استغربة ليه؟ ما هو قطع روس الحيوانات أصلا. أنا طبعا مش هعمل كده. جرب انت. ايه؟ بتبرق لي. جرى ايه يا موكوس بقى؟ استرجل كده وروح يلا شدها. طب افرضي بقى شدتها فشدتني زي اللغز ما بيقول. يا ريت عشان انا اخلص. يلا يا موكوس. يلا مره واحده. مفيش حاجه. طب جرب العين التانيه. هيفرق ايه بقى العين دي من العين دي؟ جرب. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه؟ دي خريطة. ده أكيد مكان الفصل التالت. انتوا هنا وأنا عمالة أدور عليكم؟ واقفين كده ليه؟ أصل الموكوس جابني هنا وقال لي إن دي شبهي. مش وقته، في مصيبة وحلت علينا، خطر ماشي على رجلين. أبويا وصل الواحد. طمعان وصل هنا؟ دي مصيبة مطينة بستين سينا. وجهلان طردوا وخرجوا عينيه بتطق نار وشرار. يا لهوي. ما تخافيش، ده جاي القضاء. جاي القضاء إيه؟ ده جاي يقضي عليك أنت. موكوس ما تزعلش مني، الراجل ده مش هيرتاح غير لما يموتك. ويموته ليه؟ أنت عملت إيه يا موكوس؟ مش مهم دلوقتي، المهم إن إحنا لازم نخبي موكوس. استني يا سليم، أحلام لازم تفهم كل حاجة. أنا موكوس ابن السلطان عرفان، عمك. يعني إيه؟ يعني لا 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 استنى، يعني إيه؟ يعني أنا فهمني. أنا قول إيه؟ أنت اتكلم. هي كده يعني أنا ابن عمك. أنت إيه مش واخدة بالك من الشبه اللي بيني وبينك؟ إيه اللي أنت بتقوله ده؟ الكلام ده حقيقي يا سليمة؟ لا طبعًا، أنت أحلى بكتير. أنا ما بتكلمش على الحلاوة دلوقتي. هو ابن عمي فعلًا؟ أيوه يا أحلام، موكوس يبقى ابن عمك. وطمعان مش جاي عشاني أنا بس، جاي عشان يخلص على موكوس. لا انتوا لازم تفهموني كل حاجه، كل شيء، كل تفصيله. فاهمها انت؟ كل كبيره. فاهمها ايه؟ انا مش لاقي كل صغيره، كل تخينه، وسط الجفاف، كل رفيعه. حاضر. كل حاجه. بس بقى اكتمي بقى اكتمي، هجيب عينك زي ما هي والله.